الله، انت كنت بتفرح كل يوم. مش عارف انا كنت مني انا، مش انا انا توت. ايه ده؟ اثبت انت مين يا خميس؟ ايه خميس؟ انت عارفني؟ الله، انت خميس عرفت تقوم تسرقني يعني ولا ايه؟ اسرقك ايه؟ بس شيل الطبانجة دي الاول. طبانجة؟ يا طالما دي طبانجة بقى يبقى انت الخال. انا اللي بقول لك ايه من صغر؟ ده انت مسطول كنافة. انت شكران طينة. مش يعني يا جدع بالراحة. وطي صوتك وطي صوتك وطي صوتك. انت بتعمل ايه ده؟ استنى بقالي ساعة بفتح الباب مش عايز يفتح. مفتاح بان عليه بايظ ولا ايه؟ بايظ؟ ده انت مش شايف. ده انا فتحنا كده. افتح يا عم. خال ضايع. أول مرة أشوف خال فضيحة كده. ايه ده؟ ايه؟ انت بتفتح بالسيجارة؟ معلش، يبقى انا شربت المفتاح. انا قلت ايه كده ليه؟ انت مش شايف حاجة. ولع ولع. ايه ده؟ ايه؟ ده الباب مفتوح. يبقى يلا ندخل بقى. يلا يا شيخ.